قبل شهر من كاس عالم جاي تلعب ضد فرق عندها 4 سنوات تحضر في كاس العالم. مش معقول هذا. ما فمش حتى تونسي ما حسش بعلي العابدي، وما فمش حتى تونسي ما فهمش كلام علي العابدي. توا لازم تحب نصلحوا، خرج علي العابدي، خرج لعيبة الكبار، خرج. تحب تصلح توا فما فريق نجم تصلحه، عندك كاس افريقيا، عندك كاس افريقيا ثانية تنجم تصلح. احنا جايين كاس عالم، فريق ثاني بشهر قبل كاس العالم، مدرب جديد. ما فمش حتى تونسي ما حسش باللي حكاه علي العابدي. مش معقول هذا. العالم الكل يحكي على اللي حكاه علي العابدي. فريق مش لاعب مع بعضه ولا ماتش ولا مباراة من قبل كاس العالم. نعملوا فريق قبل كاس العالم باش نجدوا ونحسنوا ونجيو في level عالي كيما coupe du monde، كاس عالم، bien sûr باش نلقاو النتيجة هذيا. في كل مرة نأكدوا للعالم انه بالحق رانا تونس نحبوها ونغيروا عليها.